السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم يوسف ورجعنا لكم مقطع جديد. مقطعنا اليوم راح نفلش اليوتيوب بال memes. رجعنا لل memes من جديد. اخر مقطع نزلناه ال memes مليار سنة تقريبا، مليون سنة ضوئية. المهم اليوم راح جينا لكم مقطع memes، راح نطلع memes، يعني memes عراقي اكيد، يعني مستحيل نطلع memes غير العراق. احنا عراقيين لازم نخلص الوطن وشنو حبشكلات هاي. فما اطول لكم المقدمة، لا تنسون ال like والاشتراك وصلوا على محمد وادعوا اخواننا بفلسطين و ننتظر. Let's go. Okay شباب، بدينا هسه اول مقطع ويانا. صوت كده، اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا فاجعل يا رب الحزن. انا في اول يوم امتحان، المادة اللي ما اعرفش فيها غير اسمها. ان شئت سهل، يا رب اجعل الحزن ان شئت سهلا، يا الله يا الله. استخرج المشتق. انا قدام الحصة الاونلاين اللي عملتها علي 2 x مش خلاص، وبالتالي عشان تستخرج المشتق لازم تبقى حافظ الاوزان بتاعته. اي مشتق من المشتقات اللي هي غالبا كل المشتقات ليها اوزان، حضرتك تقول لك استخرج فاعل، فتعرف مع وزن فاعل او مقصود، طب استخرج لي صيغة مبالغه، فاعل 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 فاعل، انت فاهم الكلام ده؟ وبالتالي عشان تقدر تستخرج اي مشتق لازم تكون عارف. انا اذا موضوع فاهمه بس اراجعه، يعني شلون اسوي؟ بس اراجعه، اروح اطبب المحاضرة واخليها على 2 x، 2 x وطب، يعني سرعة 2 وطب وخبص على صادق بالرياضيات كل ما نفس هذا شوي اخف، يعني هذا السيرفس هذا مصري يمشي سريع ومخلي 2، شو يصير بعد؟ كل ما من عنده. بس انا شوي عراقيين شوي نمشي على كيف، يعني ما تحياتي لمصر، بس خلي 1 x كاف كلش. سامحوني سامحوني. صاحبي مدمن البيبسي، كل ما يقعد معانا. هشربه واقطع تاني، اقسم بالله هخلص الكوباية دي واقطع تاني. تعبان غصب عني يا حبايبي، سامحوني، ادعوا لي. قطع ثاني، يقول لك راح اشرب وقطع مرة ثانية، يقسم يعني ما عندنا، طبعا ما عندنا واحد يشرب بيبسي ومدمن. يا مؤمن، سبحان. المراقب بعد ما طلعت الحمام ورقة فاضية، بعدها جيت مليت الورقة. سبحان، صدق مبينة بعد هيجي مبينة، يعني ما تجيكم اصلا مبينة، يعني شنو معناته؟ مبينة يعني ما يعني غش، راح طلع عليه برشومة، قراها حفظها، let's go، خلاط الورقة، سبحان الله. And peaceful. جالس يشوف شريط حياته. الله يعافيك، خلي هاي عمي ايش فيها؟ صدق هاي تخليها بعد ما تنزل، هو هذا مطي ها، لا هو عنده قديمة فما بيها ان شاء الله كيس. الوالدة قاعدة تخبز وشافتك جاء على مود تاخذ خبزة. انت الوالدة. Hold me down, my nigga. You can sit back My and nigga. put your goddamn foot Fuck dead. أو قبل شنو نخبز احنا؟ عمي انا ما اضحك، انا يسموني سبلاي. المدير شلون يريدنا نقرا النشيد من صباحية الله. شغلنا معزوب، كيف ما قلنا لك شغلنا معزوبة والباقي علينا. صدق كذي. نفسية بعد أول أسبوع من الدوام، أسبوعين. جابكم لهنا، نروح ننزل ننزل ننزل، انا اروح اطالع والله العظيم. يلا نزلوا يلا. صدق كذي. صدق كذب. لا تنمر، احنا ما نتنمر، العفو احنا ما نتنمر، فاحنا ما نبغى، احنا ما نتنمر. اللي يريد يتنمر يطلع منا، لا لا تعال، تعال، تعال. ما نتنمر، اذا تتنمر براحتك، انا ما اتنمر. السلام عليكم. قط محترم، ما زالت الدنيا بخير، على ايش التكبر اذا حيوانات عبرت، اعتبر السلام. كيف حالك؟ الحمد لله. الحمد لله. يقول الحمد لله. انت روح ويا ابوك فاتحة. الناس قاعد تبكي وهذا قاعد يكركر. والله ايش بيك؟ مو فضحتنا والله العظيم. الى فضحتنا والله. وانا كلها قاعد تبكي وهاي خاص الدنيا وهذا يضحك. ايش بيك بابا؟ ايش بيك بابا؟ ايش بيك؟ مو فضحتنا والله العظيم. يوسف، هذا الله يحبك، يوسف التركي. العباس ما قوطيتي. جواد ترى ما له انا ما اصدق بالشخص اللي حلف بالعباس. خلق هالسنه وراجع من زياره تعبان يا قطتك غير مالتي هاي. بالعباس. والله ما ماخذها. انا بالعباس. اقول له الله سبحانه انا ما اصدق بشخص الا اذا حلف بالعباس. وتعالى فوق كل شيء، والله ما ماخذ. لا، احلف بالعباس اصدق بيك. شو والله ما تصدق بي؟ لا، انا اصدق بالعباس. صدق بالعباس، هو الله سبحانه وتعالى خلق الائمه كله، خلق العباس والحسين والاسلام كله. لا، احلف بالعباس اصدق بيك. ولك بابا والعباس ما ماخذه، يلا. هاي القطية تظل بذمتك. ايش بيها؟ اقول له ما ماخذ. يلا. طاهر القلب. ما شاء الله، تب او 77 تعديل خرافي. نقي ذاكر لله. ولكن ترجع الينا واشوفك. ما شاء الله، والله معدل جد تعبان، لعد تعبان كلش، يعني اهنيك على التعب، يعني التعب يعني كلش بتعب روحك، يعني ليش ما تتعب روحك؟ ترى هو ما تستاهل، انت ناجح، ما تقدر تتعب روحك. هو بالمستشفى هسه خطيه، ما يستاهل. يلا ما يخالف. من جالس يمنع، انا اريتك واريت وجهك الحبيب التي التقيت فيك وانت مشتاق الينا، واحنا اكثر من عندك نلتقي اليك. Good morning, Mr. Adel Abdel Mahdi. I like my sister. طقها 10 مزيدة 10. In Iraq like your son. Why we don't work? Why don't work? من هذا؟ عمو نبيل عرف مستقبلنا من الصف الاول. الرجل ماذا يعمل عمو نبيل؟ قال ماذا يبيع؟ ما وجه. لابسين عباية. يقول لك عمو نبيل عرف مستقبلنا من الصف الاول، مبينه بقال مطن وشرب. هذا الرجل. مطن وشرب عمو نبيل. من المنصور. من عمو؟ من المنصور. شوف جاني منصور تاكل؟ ايه. نزلت كونتاكي؟ ايه. كونتاكي. من منصور؟ نزل كونتاكي. ايه. انا بختي بالمدينه بس ارفع باطك، اتوقع ابن اختي بباطه شوارب اسمه براولو خميته اللي جاوب حتى منو عمو؟ من المنصور. قال لك ابن اخته بباطه شوارب، بعد ما ادري اكو عنده شوارب ما عنده. ابو حساته ذكيه والله. من عمو؟ من المنصور. شوف جاني منصور تاكل؟ ابو حساته، انا ما عندي شي ساعه والله، انا ساعتي ب 5000 رولكس بس ب 5000، وبي من جابها ما ادري شي مهربها ما ادري، قال ب 5000 رولكس، والله رولكس. ايه. نزلت كونتاكي؟ ايه. كونتاكي. من منصور؟ العراق راح يروح سنة 2024 جيش العراق والامريكان. Aku sayang, عليه. kamu juga sayang, tapi sayang. لا لا صح، لا طبعا احنا العراق راح يحتل العالم كله، هل هذا الجيش محتلين العالم كله. شرط رجعت البيت، شنو هاي؟ رجعت البيت اخر الليل وماكو واحد يفتح لك الباب، اختك بس طاقتك. اعطيك طاقة لليل سهران ما تنام كلش، طاقة لليل عطلة. وانا احس باغنية طلع صوت قاعد له قاعد يذاكر، له قاعد يقرا، يسوي اغنية ويحفظ. بس ترى يعني اي اغنية مثلا انجليزية، اي اغنية من اي دولة، اي كلمة ما لها علاقة بكلمة المعنى باللفظ متناسقة، بس احنا باللغة العربية مستحيل تلقى لك كلمة اذا مو اخر حرف نفسه، مستحيل. اندر دل بتم بروبان بیاراز بر راستی بال نظر کرد و چنین گفت امروز همه روی جهان زیر پر ماست بر اون عشان برازیلی. کنم از نظر برازیلی. خویش میبینم اگر ذره اندر که دریاست. يا نرجيله سياه نرجيله سياه نرجيله. امك لو ابوك تختار واحد. امي طبعا. ليش مو ابوك؟ ابوي باكر اكبر يروح فتبقى ام الحنينه. وانت ايش مدرك ابوك باكر يروح؟ لان امي بعدها شابه. بعد شابه قد عمره 50 سنة. واحد. اللي راح غبت يوم واحد على المدرسة وطلع الصف كله غايب. اقرا اسمه يقوم يردد الشعر ويلحق ربعه. طاهر احمد امين. طلع اسماعيل ابراهيم النجار. بدن فاضل. هاي يوم الخميس تصير، انا ما مسويها، بس يوم الخميس تصير شلون الشردة، انت مو تغيب يعني تشرد شردة جماعية. ومرة صفنا شرد كله مرة واحدة طلع، فانا بقيت ويا ثلاثة، بس الثلاثة ذولي سكاكين. يعني انا بقيت على مود صار بيدق قبل سويت نفس الشغلة، قلت بعد ما اسويها. طلعوا يوم الاحد كلنا نفس الشغلة، اجى طب المدير ويا استاذ منتصر، ما اعرف استاذ منتصر لا يعرف احسن له. المهم تحياتنا لهم كلهم اذا شافوا. ويطلع لك طلع مسجلينهم، مسجل اسامي فلان بن فلان بن فلان، قوم على السبوره، والناس باوع، طلاب يبوعون شنو صاير، وانا بالهم هيك اضحك، ما يدرون ما صاير، وناس انا بعد ما اتذكر لان صارت بيدي قبل ما يعرفون. وطلعهم كلهم وما ظلت وياي هذول الثلاثه وكم واحد غايب ما جاي يوم الخميس، وطقوا فصل وسعوا اليوم كلهم فصل 3 ايام، بس ما فصلوا، يعني اجوا اليوم هرم ما فصلوا، يعني ظلوا. بس والله وجوههم صارت حمر وتراس زلوا رزاله طلع برا شلاليق. ما ليش؟ ليش يوم انا يومية يم امي اقنعها تجيب لي بزونه بزونه. ليش؟ انت كم واحد عندك؟ هو بس اني، وليش ما تريدين تفرحي بزواجي؟ ها؟ زواجي؟ مو قلتي لي انت شوف جهالك قبل ما اموت؟ وليش يما؟ ليش؟ ليش؟ وانا على امي النقال، انا على امي على النقال، والحمد لله جالي النقال الحمد لله. هو قبل 3 ايام نزل بوفا 6، بس يلا انا قانع ما دام بيه مساحة فوق انا قانع. المنتج في العراق فقط. في المنتج هذا السؤال هاي. صلحن ليه؟ والله صارت لحين من امك تعبانة ومريضه، انت من كان عمرك 7. 52 ما سمعي له لا ما يضربوه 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 يضربوه. يعني ما يضربوه على تليفونه. اريد ربع اريد ربع اريد ربع اريد ربع شمالي شمالي قال اريد ربع عايش بيها اريد ربع اريد ربع اريد ربع دخيل الله خرب عنا خلينا على الوالدين اريد ربع. يا شنو غلط. 50 دينار 5 خمسينات 10 25 مالك هو ربع بنت الفقر ولك ربع ولك باوعيني عاجيني شو تريد؟ فقر بنت الفقر اريد ربع. والله ربع 250 5 5 5 10 نكمل. عمري ايش قد اعمار؟ اثنين متجوزين في مال الله، متجوزين في مال الله. فاطمة قيداء. انا 19. وانتي؟ 15. حبيبي عمري الصغير شنو الجمال الله يحفظكم. بس والله يعني لو شوف الصورة راكبة ويا الصوت تقول هو هذا قاعد يحكي، بس انت ما تعرف. هذول لو يعني ما قرأت الاسم فاطمة قيداء وما يعني شو اسمه ما تعرف فاطمة قيداء تقول هذا صوته. زين okay لا تباوع عليها، لو يرجع بيك الزمن تتزوج. حافظ الفيديو حافظ وجاي يمثله. ايش هذا الحكي؟ اني من احاول اكتب انشاء واعبر من قلبي. من ايش هذا الحكي؟ ما نتنمر، احنا ما نتنمر، فما راح نباوع الفيديو. اذا باوع الفيديو اتنمر تنمر ما صاير، فما راح اباوع. انا وصديقي يوم القيامة سمعنا واحد يقول شو السالفة في 70 حسنة على كلمة خرب. يباوع للنار وليد شلون والله صار هيك. 70 حسنة، 70 سنة، 70 سنة على كلمة خرب، 70 سنة على كلمة خرب. الله يعلم هسه انتم مش غيرين، خرب مدري منو، خرب مدري منو، خرب مدري منو. انت جاي تسالني وانا جاي اجاوبك. اذا من ادخل بالنقاش وشخص اكره. اقتنعت. اي لا تقتنع طبك مرة. انت جاي تسالني وانا جاي اجاوبك. اذا مو ما اقتنعت. اي لا تقتنع طبك مرض. طبك مرض. هنا ينتهي الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك. طبعا ما ضحكنا هواي بس نخالف على الجايات. لا تنسون ال like والاشتراك. صلوا على محمد، ادعوا اخواننا فلسطين، والسلام عليكم.